92، والله في 94 هذا بديت نتذكر وين كليتو، وين كليتو. نشفى عليه، جا واحد من فرنسا في الخروب، جا واحد من فرنسا العام اللي حركت فيه باه شفت البنان خضر، كان خضر مش صفر، خاطر مسكين جابوه خضر وقال لك حطوه في الكرتون، وحطاتو العزوز في الكرتون وخبيناه في ال garde-robe. ال garde-robe هذا زعما نخبيو القش، ونخبيو القش وخبيناه ونستناو هذيك، ونقولها يا العزوز وقتاش يصفر البنان؟ البنان انا اريد اكل رب البنان هذا، اني نشوفه نتفرجوا في ال comique. العزوز خليني نشوف البنان هذا زين، ما البنه تاعو ما نعرفهاش. اقسم لكم بايات الله، وان شاء الله راهم ولادي مراقدين، عندي ربع ولاد مراقدين مساكن، غدوه يروحوا يقراو راقدين مني. ان شاء الله لا نوضوا غدوه نموتوا كل، والله الذي لا اله، ونحلف لكم في المصحف غير لا ذقت البنان من اللي زدت حتى نعد في عمري واش بقى الشعر 94، 17 سنه، 17 سنة باش شفت البنان. والله حقيقة يا خاوتي، والله الذي لا اله الا هو. علاه نكذب؟ هذه هي صح. جايين تكذبوا على الناس تقولوا له المروكي الحيوان كل البنان، علاه؟ والله نهار دخلت المروك في 94 عندهم البنان هامل من وجده وروح عندهم البنان. على ذيك انا غاضتني كي شفتكم خرجتوا في استروا ما استر الله، جوعكم هذا النظام، قتلكم في التسعينات بمئات الالاف، قتلكم بمئات الالاف، جعلكم تجارب كالفئران، جرب فيكم الاسلحة كامل. تهضروا على المروك كل بنان، بنان هامل في المروك، والله هامل يا خوتي، انا شفتو بعيني. الحوت jamais شفت الحوت انايا مقلي قدامي، اقسم لكم بايات الله، والله الحوت مقلي. نعرف غير السردينه، السردينه ديرها العزوز وحده فوق وحده، لا كان الطبقة هذيك وتعمرها بالداخل بالثوم والهريسه والدبشه وهذاك القزبر ولا واش اسمه فقط. هذاك واش كليت انا ملي كنت في صغري في الجزائر، واش كليت؟ كليت غير السردينه. رحت للمغرب ال restaurant نشفى عليها في تطوان، تطوان هذه في المغرب جاية حذا فنيدق، والمهم كاستياخو ما نشفاش عليهم مليح البلايص في تطوان هذه. والله العلي العظيم غير كليت في restaurant. اليامات الاولى كانوا عندي شوية زعما نهار رحت حارق عندي شوية، كان نشفى عليها ال franc français، كانت عندي 300 فرنسي، 300 نتاع فرنسا. خرجت عقابها لقيت الدنيا، لقيت البنان ولقيت الحوت، كليت بابان حلو في 3 ايام. اي الربعه دور هذيك اللي جبتها معايا تحويشت، قالها المصري تحويشت العمر هذيك. شفت الحوت طحت، حوت rouge. انا jamais شفت حوت rouge، انا شتا غير في كوميكات، انا شتا في ال comique وما شفتوش rouge، على خاطر في دارنا كان تلفزيون noir et blanc، يعني الحوت كان يبان لي كل سردينه، ال couleur تاعو كل يبان سردينه، لاننا عندنا تلفزه اسود والابيض، الحوت كل يبان لي سردينه. انا اول مرة شفتو في المروك الروجي هذاك. علاش؟ على خاطر هما عندهم صح خير هذا تاع الصح، او ماهوش نقودوا الرب المروك. انا قلت لكم المخزن ينعبوا الريحة تاعهم، المخزن ولا الخرا هذا. حنا نهضروا واش كاين في المروك، انها الحقيقة التي تؤلم، التي تؤلم لا بعرة ولا حمرة، تؤلمهم كثيرا. نعم انها تؤلمهم كثيرا. تبهديله يا زب، تبهديله. بغيتو تهضروا على رب البنان؟ ها الفضايح، هاي الفضايح. وقتاش دخل رب البنان الجزائر؟ وقتاش دخل؟ اتحداكم وقتاش دخل البنان الجزائر؟ دخل في 2000 نهار عدات العشريه السوداء. انا نهار رحت من الجزائر ما كانش بنان، اقسم بالله لا يتسع، والله واحد ما يكذب على واش à part يجيبوه les Algériens اللي عايشين زماقره، اللي عايشين لاجئين في فرنسا، يروحوا يجيو خطره في العام، يجيو في ال réveillon كي يطلقوهم الفرنسيس من الخدمة كيما حالتي انا دركا، وكي يطلقوهم الفرنسيس في شهر اوت يجيو من ثم واش يجيبوا؟ يجيبوا معاهم البنان ويعطيو كاش ما طارت لك. انا نشفى عليه جابوا واحد من فاميليا والله ما عرف، والله ماني شافي حتى شكون اللي جابوا. المهم بنانه. جابوا لنا شوية بنان هكا 4 حبات ولا 5 والسنين. لا، انا وليت قاعد حدا الخزانة اللي فيها الحوال، القش حاطها ثم ومتدرق ونستنى وقتاش يصفار البنان. يي والله صح، وقتاش يصفار البنان. ياي سمانه وانا نستنى فيه، والو. اللي يدور البيت هذيك تاع العزوز وين كاين البنان خط احمر، من يدخل فانها فقد اقرا عليه السلام، لان البنان في الخزانة نستنى فيه يصفار. والله لا صفار، كليت باباها خضر. قلت له: لن انتظرك ابدا، ساكلك اخضر حتى ولو يكلفني حياتي. نعم، انها الحقيقه، والله يا خاوتي انها الحقيقه. المهم خاوتي، ربي يحفظكم، شكرا جزيلا لكم، بارطاجوا لنا ال live، شكرا لكم جزيلا. اتحدى وزير الداخليه، لا انت راجل، دير تحقيق في ال commissariat تاع كاليتوس وشوف شكون اللي قتل العائلة بالغاز. اللي قتل العائلة بالغاز هو اللي قتل طفل مولا 16 سنه. شنقريحه المرخص، يا لحاس، يا طحان، يا فرخ، يا بوال، ما تحشمش، والله ما تحشم. تحياتي لكم جميعا، ربي يحفظكم خاوتي، في live قادم. شكرا جزيلا لكم، وربي يوفقنا على نظام القرودة هذا ويسقط إن شاء الله، وتعود ويسقط وسيسقط هذا النظام بإذن الله، وتعود شمال إفريقيا قوية، ونتحدوا الشعب الجزائري والشعب المغربي والشعب التونسي، ونوليو ما كانش حدود، احنا دولة واحدة يا الرب. الشعب الجزائري والمغربي والتونسي حنايا شعب واحد، احنا توأم، شعب واحد. مرا شمال افريقيا وجابت ثلاثه، تونسي وجزائري ومغربي، وجابت الليبي وجابت الموريتاني. نحن شعب واحد. وجاو الجنرالات هما اللي راهم دايرين المشاكل. شوف، الجنرالات تاع الجزائر هما اللي مدايرين المشاكل في المروك، هم اللي مديرين المشاكل في تونس، هم اللي مديرين المشاكل في ليبيا، جنرالات الجزائر. لذا لازم نبازيو على اسقاط الجنرالات تاع الجزائر وستتحرر المنطقه، ستتحرر المنطقه. في live قادم نحكي لكم على البنود اللي داروهم خاوتنا ان شاء الله، خاوتنا داروهم الاحرار في الداخل وحتى تاع الخارج، البنود تاع الحراك اللي الناس كل كما نقولوا حنايا تفتخر بهم، لأن ثورتنا سلمية حتى يسقط نظام العراية هذا، نظام ال voyou ات، نظام اللي نظام يا جدك، نظام يقول للشعب روحوا سبوا جيرانكم بالبنان. هذا نظام هذا، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بوسه لكم جميعا خواتي، بارك الله فيكم. المرخص والمطحن، بارطاجيو ال live يا تبونيين الفروخه. تولي مدنية ونشبعوكم بنان، نغرسوها لكم كامل بنان، تشبعوا، تولي كل ما تدور تلقى تبوني طالع في شجرة ياكل في البنان. ربي يحفظكم خاوتي، شكرا لكم جميعا، ربي يحفظكم، السلام.